لشوف. ارفع ايدك لفوق راسك. فك قشاطك يلا. لا. فكه. كم واحد في جوا؟ واحد. يعني انتوا 3 بلا شرف؟ ايه. ممتاز. احلى شغلة انك معترف بوساختك. امشي معي لشوف. شو صايرين يا كابر؟ فوت انت وياه فوت. عمل لك فوت ما عم تسمع؟ ايه ما عم اسمع، هيك احسن. مريم يمين ولا شمال؟ بدك الاثنين مو؟ لا اخي لا بترشاك. يا بلا شرف ما تقول اخي، ماني اخوك ما بشرفني. البنت وينها؟ البنات جوا بهديك الغرفة. بنات؟ والله ما مديت ايدي عليهم، اذا مو مصدق بحلف لك. دخيل اسمك يا ربي. قديش اهلهم لهالبنات بيكونوا عم يدعوا لهم لحتى جبتني لهون دوس على هالراس؟ والله لا تتمنى الموت يا ندل، بس ما رح تحصل عليه. وقعد تحت رجلين داعس الاندال. لا شو عم تعمل؟ بوسي راس وست بوزك، وجعت لي راسي. يلا لشوف فتيل. يا حقير. اصحك ما بتتحرك من مكانك. خليني اربط هالكلب احسن. خلص ما تخافوا، بكفي خلص ما تخافوا. اهدوا اهدوا اهدوا.